السلام عليكم ومرحبا بكم أعزائي الكرام في واحد الموديل ديال كونترول نيميرو 1 كونسيرنون البروميي سيمستر. إذا نعطيكم واحد النموذج ديال واحد الفرد رقم واحد ديال الدورة الأولى. إذا من بعد ما شفتو يعني دوك لي سيونس ديال لاغيتميتيك طون ان، يعني تقريبا كاين 10 الحصص، وكاين ديال الكالكول فيكتوريال سيتادير الحساب المتجهي فيه تقريبا واحد 4 الحصص لحد الآن، وزائد لي زونسومبل تقريبا فيه واحد 3 سيونس بور لانستون. دونك هنا غنعطيكم واحد الموديل ديال كونترول نيميرو 1 اللي فيه واحد لي كيستيون اللي هما فاريي، يعني المحتملين حتى هما يتحطوا يعني في الفرد رقم واحد او ميم طون تبازاو مزيان يعني في هاد لي لوسون هادو اللي عندكم في هاد الكونترول. الوغ بالنسبه للاكزرسيس نيميرو 1، لا كيستيون هي ديتيرميني لونسومبل des entiers naturels plus petits que 106 divisible par 5 et 7. إذا غنحاول باش نقرا لكم جميع لي زيكزارسيس او ميم طون غنشرح لكم يعني باش نساعدكم يعني باش تخرجوا هاد لي زيكزارسيس، ومن هنا ان شاء الله واحد نهار ولا يومين راه غنصيفط لكم لا كوريكسيون. المهم ليسونسيال هو ديروا واحد المجهود وتشوفوا راسكم اشنو هما العراقيل اللي مازال كتواجهكم واشنو اللي عارفين واشنو اللي مازال ما عارفينش او ميم طون باش تستافدوا من لي فوت ديالكم. Donc, pour la première question, déterminer l'ensemble des entiers naturels plus petits que 106 divisé par 5 et 7. يعني غنحددو les multiples ديال 5 و 6 اللي هما صغر من 106. نعاود غتحددو les multiples ديال 5 et 7 اللي هما أصغر من 106 يعني inférieur à 106. هذه هي لا بروميير كيستيون. ولكن هادوك لي زونتي ناتورال اللي غتحددو اللي هما صغر من 106 يكونوا اون ميم طون ديفيزيبل باغ 5 يعني كيقبلوا قسمة على 5 اي 7 و 7 بجوج. بالنسبة لا دوزيام كيستيون، détermine les diviseurs positifs et premiers du nombre 30. دونك لي ديفيزور ديال 30 معروفين، ولكن هاد لي ديفيزور اللي غتعطيو اللي هما بروميي. اشنو هما لي نومبر بروميي؟ قلنا هما الاعداد اللي كيقبلوا القسمة على واحد وعلى العدد نفسه فقط، بحال مثلا بحال 3 5 3 2 5 7 ainsi de suite. إذن هادو هما لي زونتيي لي نومبر بروميي. فوالا. Troisièmement, montrer que le nombre 5 fois 7 fois 31 plus هذيك راه plus 21 n'est pas premier. باش كنعرفوا واحد لو نومبر بلي راه بروميي الا ما لقيناش شي عدد فوا ان اوتر نومبر اللي كيساوي لنا هذاك العدد. نعطيكم اكزامبل. 19 est un nombre premier علاش؟ ما كاينش شي عدد فوا عدد اخر اللي كيعطيني 19. دونك il n'existe aucun nombre qu'on peut multiplier par un autre nombre et qui nous donne le nombre 19. ما كاينش ابار واحد من طبيعة الحال والعدد نفسه. مثلا ناخدو 20. واش 20 نومبر بروميي؟ لا. علاش؟ لان كاين واحد لو نومبر كنضربو في واحد لو نومبر اخر اللي غيعطيني 20. مثلا 5 فوا 4، مثلا 10 فوا 2. دونك 20 ني با بروميي. هاد العدد غتبينوه بلي راه ني با بروميي، يعني كاين واحد العدد في واحد العدد اخر اللي كيعطيني يعني هاد العدد كامل. Pour la quatrième question, montrer que 2 à la puissance n plus 3 moins 2n à la puissance n est divisible par 7 tel que n appartient à n. يعني هنا باش تبينوا بلي راه 2 à la puissance n plus 3 moins 2 à la puissance n divisible par 7 غتلقاو بان كاين واحد العدد فوا 7. هنا غتبينوا بلي راه 7 فوا ان نومبر ايغال هاد لو نومبر هذا. La cinquième question, déterminer tous les nombres entiers naturels et xy, sachant que x moins 5 facteur de y plus 1 égale à 37. Donc, هذا فيما يخص l'exercice numéro 1. Donc, دابا غندوزو l'exercice numéro 2. Donc, بالنسبة للexercice numéro 1 للإشارة
بأن هذيك لا ديرنيير كيستيون اللي هي لا كيستيون 5 راه ديجا درناها وقيلا في لا سيونس نيميرو 10 جو بونس ووقيلا حتى في لا سيونس نيميرو 8. المهم غترجعوا لهاد لي سيونس غتلقاو بحال هاد لا كيستيون نيميرو 5. دابا ندوزو لا دوزيام exercice. Alors, la première question, décomposer les nombres A égale à 792 et B égale à 924 en produit de facteurs premiers. Donc, c'est facile, la question est سهلة. Donc, كتقسموا على les nombres premiers. Les nombres premiers هما 2, 3, 5, 7, 11, ainsi de suite. بالنسبة à la deuxième question, déterminer le PGCD AB et PPCM AB. PGCD يعني le plus grand commun diviseur و PPCM هو le plus petit commun multiple. بالنسبة ل PGCD كناخدو غير les facteurs communs بلا plus petite puissance. وبالنسبة ل PPCM كناخدو les facteurs communs et non communs ولكن la plus grande puissance. هذا فيما يخص لا دوزيام كيستيون. بالنسبة للتروازيام كيستيون سامبليفي A sur B. A sur B باش ديرو سامبليفيكاسيون غتعتمدو على ديكومبوزيسيون ديال A و ديكومبوزيسيون ديال B ومن بعد غتبان لكم لي سامبليفيكاسيون و غتلقاو سامبليفيكاسيون ديال A sur B. دونك هذا فيما يخص l'exercice numéro 2. Passons maintenant à l'exercice numéro 3. Alors بالنسبة l'exercice numéro 3, soit et B deux entiers naturels tels que A égale à 2n à la puissance 2 plus 4n plus 7 et B égale à n au carré plus 5n plus 6. La première question montre que A est impair. يعني هاد le nombre A باش يكون impair يعني خاصكم تكتبوه sous forme ديال 2k plus 1. Donc إلا لقيتو A égale à 2k plus 1, donc on dit que A est un nombre impair. La deuxième question, petit a, vérifier que n au carré plus 5n plus 6 égale à n plus 2 facteur de n plus 3. Donc هذه سهلة. donc من الأحسن تبداو بهذاك الطرف الثاني تخدموا عليه باش تلقاو الطرف الأول. c'est-à-dire غديروا الديفلوبمون ل n plus 2 facteur de n plus 3 ومنو غتلقاو n au carré plus 5n plus 6. هذه هي الطريقة سهلة. بالنسبة ل B, on déduire que. إلا سمعتو on déduire يعني d'après la question précédente يعني من خلال A غتجاوبوا على B. on déduire que B est pair. يعني بويسك عطاوك هذيك في بتيتا n au carré plus 5n plus 6 اللي هي B égale à n plus 2 facteur de n plus 3 ما عطاوهاش ليك هكاك gratuitement. عطاوها لك باش تخدم بها في la question B اللي فيها on déduire que B est impair. est pair. pardon, est pair. donc باش تقولوا B et pair خاصكم تلقاو la forme ديال B égale à 2 fois K. بالنسبة la troisième question, montrer que le nombre de B moins A moins N est multiple de 5. يعني غتاخدو هاد B غتعوضوها وهاديك A غتعوضوها وغتحسبوا 2 B moins A moins N خاصكم تلقاوها égale à 5 fois un autre nombre. إلا لقيتو 2B moins A moins N égale à 5 fois un autre nombre, c'est-à-dire هاد le nombre هذا est multiple de 5. Donc هذا فيما يخص هاد l'exercice numéro 3. دابا غندوزو l'exercice numéro 4. donc دابا سالينا هاد لي 3 exercices كنتكلموا على درس ديال l'arithmétique dans n فيه 3 exercices. غنمشيو دابا للكالكول فيكتوريال وغندوزو l'exercice numéro 4. ABC est un parallélogramme. ABCD est un parallélogramme, soit E et F deux points tels que CE égale à moins 2 sur 3 CD et DF égale à 5 sur 2 DA. La première question, construire la figure. إذن قبل ما تجاوبوا على هذا l'exercice خاصكم تكونوا شايفين يعني لي 4 séances اللي درت pour l'instant على هذا الدرس ديال calcul فيكتوريال يعني الحساب المتجهي. اي حصه كتدخلوا ليها اي سيونس اي فيديو راه الا مشيتوا الى هبطوا الديسكريبسيون راه تلقاو لي لين ديال لي سيونس كاملين. فوالا اذا لاكيس هنايا بالنسبه
جو بونس لا سيونس نيميرو 2 راه وريتكم الطريقة كيفاش كنمثلو الشكل كومون كونستروير لا فيغور في جميع الحالات. بالنسبة للتلامذ اللي ضبطوا يعني هاد الشيء اللي درت في لا سيونس نيميرو 2 راه غيجاوبوا دائما على الشكل كما كان. La deuxième question, montrer que BE égale à 2 sur 3 DC plus BC. إذا هنايا et BF égale à 2 sur 3 DA moins AB. هناك ديما كنستعملوا لا غولاسيون دو شارل، غتاخدوا مثلا BE égale وغتدخلوا واحد لو بوين بين B و E. راه هادشي كاين في لا سيونس نيميرو 3، شرحت لكم الطريقة في لا سيونس نيميرو 3 و في لا سيونس نيميرو 4. وما تنساوش بلي راه عندكم ABCD est un parallélogramme، يعني ممكن نشونجيو واحد الفيكتور بان اوتر فيكتور اللي كيساويه. هذا فيما يخص دونك لا كيسيون نيميرو 2 غنستعملو قلنا لا غولاسيون دو شارل. بالنسبه لا طروازيام كيستيون اللي جاني في واحد الكومونتير نيت بحال هاد لا كيسيون نيميرو 3 اللي هو calculer les vecteurs BE et BF en fonction de vecteurs AB et BC. بمعنى خاصكم تقلبوا على واحد التعبير في الاخر اللي غتلقاو فيه BE إيكالا واحد لو نومبر AB بلس ولا موان ان نومبر BC، وكذلك بالنسبة ل BF إيكالا ان نومبر AB ان نومبر BC. هذا هو BE en fonction de AB et BC. بالنسبة لا quatrième question, montrer que 3BE plus 2BF égale à vecteur nul. دونك هنا غتعوضوا عندكم BE عندكم BF كتحسبوا هادشي هذا في الاخر خاصكم تلقاو فيكتور نول يعني متجهة منعدمة. بوي ديدوير إلا سمعتو ديدوير يعني دابري هاد لا كيستيون بريسيدونت بوي ديدوير كو B E et F sont alignés. أشنو قلنا على l'alignement de points؟ هادشي درنا في لا سيونس نيميرو 3 et 4 concernant la leçon ديال calcul vectoriel. باش نبينوا أن B E et F sont alignés خاصنا نلقاو مثلا vecteur BE égale à un nombre fois vecteur BF. par exemple هذا exemple. المهم عندكم هنا اون ديدور يعني دابري داكشي اللي عندكم قبل. دونك هذا فيما يخص l'exercice numéro 4. دابا غندوزو l'exercice numéro 5. Alors l'exercice numéro 5, ABC est un triangle, D et E sont deux points du plan tels que عندي AD vecteur AD plus AB plus AC égale à vecteur nul et AE égale à AB plus AD. La première question, construire la figure. إلا شتو هنايا باش pour construire le point D هنا خاصني نقلب على مثلا ندير فيكتور AD égale هادوك لي دو فيكتور الاخرين. غنحول هادوك ا بي و ا سي لوطر كوتي ونتاكد بلي راه عندي هنا نفس الاصل باش يمكن ليا نرسم لو بوين دي. هاد الشكل ليكم درتو في لا سيونس نيميرو 2 ولا دوك لي سيونس اللي من بعد. بالنسبه ل او راه باينه ملي كيكون عندي فيكتور ايكالا لا سوم ديال دو فيكتور عرفوا بلي راه تما كاين باراليلوغرام. بالنسبه لا دوزيام كيستيون montrer que le point A est le milieu de segment CE. par exemple هنا غتقلبوا على باش تبينوا ان حيت A milieu de segment CE c'est-à-dire CA égale à AE. حاولوا باش تبينوها. إلا بينتوها بلي دونك A est le milieu de segment CE. دونك هذا فيما يخص هاد الموديل ديال contrôle numéro 1 concernant le premier semestre. دونك كنتمنى باش تجاوبوا على هاد لي كيسيون هادو وعلى هاد لي زيكزارسيس، وان شاء الله راه غنصيفط لكم عما قريب لا كوريكسيون، ومن بعد ان شاء الله من هنا مستقبلا غنبقى نصيفط لكم يعني لي موديل ديال لي كونترول كونسيرنون غير الكونترول نيميرو 1 في هاد لي لوسون هادو. دونك الا عندكم شي اشاره ولا شي حاجه انا راه الاشاره صيفطوا لي في يعني في الكومونتير، وراه ان شاء الله غنجاوب على قدر المستطاع. دونك كنتمنى لكم التوفيق. as we say every day, see you next time ان شاء الله.